إن شاء الله بفضل الله النهاردة هنبتدي نتكلم عن موضوع الهيكاب. ده موضوع كده بيكون في نهاية الأسوفيجاس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أول حاجة دلوقتي كان نسبة كديفينيشن للهيكاب دي ايه دنيتها. هي عبارة عن حركة لا إرادية involuntary spasmodic contraction، تمام، of diaphragm، او تكون في الانتركوستال ماسل. الحركة دي هي حركة لا إرادية بتحصل نتيجة إن هو chronic contraction of the diaphragm، اللي هي rhythmic chronic contraction يعني of the diaphragm. وبينتج عنها إيه؟ sudden inspiration and end with synchronous glottic closure، يعني معاها إن هو في نفس اللحظة اللي بتحصل فيها بيحصل فيها glottic closure. طب حلو أوي. طب دلوقتي هي اصلا بطبيعة الحال الهيكاب دي امتى نقول عليها ان هي بينايو ترانزيانت، وامتى نقول عليها ان هي لا هيبقى في مرض جاي او في ديزيز underlying pathology هو اللي ادى الى حدوث الهيكاب. اول حاجة على حسب احنا قسمناها بقى هنا على حسب الديوريشن. على حسب ايه الديوريشن؟ الديوريشن هنا لو كانت ان هي اقل من 48 ساعة، يعني اقل من 48 ساعة، ودي في الاغلب بتكون يعني ان هي اقل من 48 ساعة على حسب المدة، دي بتكون بيناين. طب لو كانت اكتر من 48 ساعة، يعني من 48 ساعة up to 1 month، في اللحظة دي انا كده قدام ان هي persistent. طب لو كانت ان هي اكتر من شهر بقى، يعني اكتر من شهر، في اللحظة دي ان هو intractable، هتكون اسمها intractable. يبقى هنا 3 مراحل. اول مرحلة ان هي بيناين، تاني مرحلة ان هي persistent، تالت مرحلة intractable. الاولانية دي بتكون ان هي اقل من 48 ساعة، تمام. طب والتانية ان هي persistent بتكون لا من 48، لا بتكون من 48 ساعة وما فوق. اما الاخير بقى اللي هو intractable، لا دي بتكون ان هو شهر كامل وطالع، تمام. وهو اصلا الشعب المصري بشكل عام او اي حد بيجيله ضغوط ما يعني بيستنى عليها يوم اتنين، بعد اليومين بيبدأ يتحرك ان هو بقى يشك بقى في حاجة غلط. تمام تمام. دي بالنسبة لمين؟ للكلاسيفيكيشن. بالنسبة للكوز، يبقى احنا عشان نلم الموضوع قبل ما نخلص اي حاجة، انا لو جيت قلت لك عرف لي ايه هي الهيكاب، تقول لي والله هي عبارة عن involuntary. هي عبارة عن involuntary يعني حاجة حاجة مش بإيدي اللي أنا إيه أوقفها. ما لو إيدي أوقفها خلاص ده ما كنتش اعتبرتها مرة، صح ولا غلط؟ يبقى هي عبارة عن involuntary clonic contraction of the diaphragm. أو ممكن تقول برضو بصيغة تاني إن هي caused by frequent clonic إن هو frequent rhythmic contraction أو clonic contraction of the diaphragm. وبيكون معاها often أحيانا إن often with synchronous glottic closure. إن هي في الأغلب بتكون transient and benign. ممكن تكون persistent أو ممكن تكون intractable. persistent معناها إن هي من 48 ساعة لغاية شهر، intractable من شهر وطالع، تمام. ولو حصل الكلام ده يبقى احنا كده suspect إن هو في underlying pathology أو underlying pathology هو اللي أدى لحاجة زي دي، تمام. طب دلوقتي بالنسبة ككوز في أسباب ممكن تؤدي ليها. على سبيل المثال ممكن يكون السبب CNS problem مثلا. CNS problem زي إيه؟ posterior fossa tumor، زي تروما، مثلا واحد وقع على راسه او واحد ضرب بشومة، تمام، في خناقة، او ممكن كمان في الستروك، او ممكن في الانكفالايتس، او ممكن كمان برضو MS، المالتيبل سكلروز برضو بيكون معاه هيكاب. يبقى 5 حاجات. جميل. طب ممكن كمان برضو من احد الاسباب اللي هو ممكن تؤدي الى هيكاب، ممكن يحصل نتيجة الى فرينك نيرف irritation او diaphragmatic irritation. بمعنى ايه؟ معناها اي حاجه ممكن تعمل لي irritation للدايفرام، فدي بتحفز ان هو يحصل هيكب. على سبيل المثال ممكن مثلا تعتبره مثلا بيجي او احيانا بيجي يعني مع النيمونيا، صح، مع البلوريسي، جميل. ممكن برضو مع البريكاردايتس، ممكن برضو مع الانتراسورسيك او ميدياستاينال تيومر هو اللي عامل الحاجه دي. ممكن كمان مع انتراسورسيك انفيدينوباثي، جميل. ممكن يعمل فيه ابسس، سب دايفراجماتيك ابسس، تمام، السوفوجايتس. ممكن يكون جاستروسوفيرال ريفلكس ديزيز اللي هو الجرد. اي حاجه من الحاجات دي كلها بتعمل اريتيشن للديافرام والفرينيك نيرف، فبالتالي بيحصل هيكب.
ممكن كمان الشخص ده بوست اوبراتيف مثلا انه بعد ما هو عمل انتيوبيشن راحت جات له ايه الهيكب. ممكن كمان برضو نتيجة ان الشخص ده بياخد ديكساميثازون، يعني الدراج انديوس الهيكب اللي هي ايه ديكساميثازون. عشان كده في اول حاجة في العلاج المفروض نعملها اللي احنا ايه ندي حاجة بديلة للديكساميثازون اللي هو كورتيكوستيرويد يعني، علشان برضو دي من الحاجات اللي ممكن انديوس الهيكب. ممكن ميتابوليك او سيستميك ديزيز على سبيل المثال الكحول انتوكسيكيشن، ممكن يكون يوريميا، ممكن يكون الكترولايت ديستربنس زي هايبوناتريميا وهايبوكالسيميا. بمعنى ان اي حاجه من الحاجات دي ممكن تخش معاك في الديفرنشال دايجنوزس بتاع الحاله اللي انت برضه تفكر فيها. برضه ممكن يكون السبب اي ان تي كوزز. بمعنى ايه؟ بمعنى ممكن مثلا اي جسم غريب او انسكت دخلت في الاكسترنال كانال. تمام. فانت عرفتهم كده من الاخر، هم عباره عن 6 اسباب. يا اما يكون سبب في السي ان اس، يا اما يكون سبب عامل اريتيشن للفرينك نيرف والديافرام. تمام. ويا اما يكون انت اصلا كنت بتاخد دواء هو اللي ادى الى الهيكاب، لما بطلته خلاص ظبط الدنيا، اللي هو كورتيكوستيرويد اللي هو الدكسا. ممكن يكون بوست اوبراتيف انتيوبيشن، ممكن يكون ميتابوليك او سيستميك، وضربنا لك امثله. وطبعا دي حاجه سيريس، يعني دي حاجه خلاص، يعني دي انت لازم تلحقها. تمام. ممكن يكون سبب اي ان تي، ولا سبب اي ان تي. بص على الاكسترنال كانال، ممكن تكون اي حاجه فيها ممكن عمل اريتيشن هو يحصل هيكب، اي حاجه من الحاجات دي. طب جميل. دي بقى صوره كده بالاي اي اللي هو بالنسبه للمانجمنت بتاع ال اللهم صل على محمد الهيكب. بالنسبه دي طبعا في الاخر خالص بقى بعد ما خلص التريتمنت ممكن تحطها مثلا كفلاش كارت مثلا عندك، انك انت كل شويه تبص عليها فتفكرك بيها. طبعا التريتمنت هنا مبني على ايه؟ التريتمنت هنا مبني على الديوريشن، يعني على حسب الديوريشن انا هتعامل مع الحاله. لو الديوريشن اقل من 48 ساعه يبقى دي بناين، لو من 48 ساعه لشهر يبقى كده ايه؟ يبقى كده انا قدام حاله بريزيستنت. لو من شهر وطالع يبقى انتركريتابل. يبقى انت كده بتتعامل مع الحاله كتريتمنت على حسب الديوريشن. تمام، على حسب الديوريشن. طب دلوقتي كمثلا علاج بقى، لو هي مثلا على سبيل المثال اقل من 48 ساعه معناها ان هي بنين او ترانزين، في اللحظه دي انا هستخدم معاها السيمبل ايه ميجر. السيمبل ميجر هي اللي هستخدمه معاها. على سبيل المثال هولدنج بريثنج، ان انا مثلا بقول للشخص اكتم نفسك من 5 ل10 ثواني. تمام، دي حاجه. فالزابرا مانوفر اللي هو بالبلدي كده كأنك بتحزق. تمام، برضه لمدة 5 ثواني. ممكن كمان الفرنجل اريتيشن عن طريق ايه؟ الفرنجل اريتيشن اقول للشخص مثلا ابلع شوية سكر، حبيبات سكر. ماشي، دي حاجة برضه بتعمل فرنجل اريتيشن. ممكن اقول له مضمض بقك بمية ساقعة. تمام، برضه فرنجل اريتيشن. ممكن اقول له بص اشرب حاجة حامضة، يعني ايه؟ يعني ليمون مثلا، ليمون كده تقل الليمون. تمام، برضه تعمل اريتيشن، فدي بتوقف، يعني دي بتعمل اريتيشن اكبر من الاريتيشن بتاع الهيكب، فبالتالي بيوقف الهيكب. تمام، دي حاجه. ممكن برضو انه عمال يبلع كل شويه ميه، برضو دي من الحاجات اللي ممكن توقف ايه الهيكب كمانوفر. دي بالنسبه لمين؟ دي بالنسبه لو كانت ان هي اقل من 48 ساعه. تمام. طب حلو. ممكن برضو بعض الحاجات التانية على سبيل المثال اللي هو بيعمل حاجة اسمها اناتوميكال مانوفر، او اناتوميكال، ايوه ده اناتوميكال مانوفر. الاناتوميكال مانوفر دي اللي من الاخر يعني انك انت بتخليه يسحب ركبته على صدره كده، ان هو حاجة بتزود الانتر ابدومينال بريشر. حاجة بتزود الانترا ابدومينال بريشر. الانتر ابدومينال بريشر لما بيزيد برضه ممكن الهيكاب ايه تقف. تمام. أو ممكن يعمل حاجة برضو اسمها حاجة اسمها اوكيولار كاردياك ريفلكس، اللي هو ايه؟ اللي هو بمعنى اصح جنتري بريثنج على الايبود. الحاجة دي بتعمل فيجاس اريتيشن او فيجال نيرف اريتيشن يعني. تمام. فانت عندك 5 6 حاجات كده ممكن تعملها كمانوفر، دي في حالة ان الشخص اقل من 48 ساعة جات له واستمرت معاه اقل من 48 ساعة. طب الشخص ده بقى جالك، وطبعا جالك بعد 48 ساعة وقال لك والله يا دكتور هي ما انتهتش معايا، يبقى انت في اللحظة دي لازم تتدخل بايه؟ فارماكولوجيكال تريتمنت بقى.
دي زي ما قلت لك في حالة اللي هي كانت persistent أو intercredible، ده أو ده. تمام. طب دلوقتي هتستخدم معاه ايه؟ بص، الأدوية دي كلها بنستخدمه معاها، بس الأشهر ده. تمام. حتى أنا كاتبه لك كده هنا في ملحوظة، دي الخلاصة من الآخر. تمام. ممكن تستخدم معاه ميتوكلوبراميد، وده هو عبارة عن دوبامين انتاجونست. ده عبارة عن ايه؟ دوبامين انتاجونست او بروكاينيتيك يعني. ممكن برضو تستخدم معاه كلوبراميد. ممكن تستخدم معاه ايه؟ كلوبرامازين. الكلوبرامازين برضو دوبامين انتاجونست. تمام. ممكن تستخدم معاه اللي هو هاربيلازول، برضو دوبامين انتاجونست. كلهم يعتبر اصلا دوبامين انتاجونست. ماشي، بس خلي بالك ده طبعا بروكاينيتيك. فميتوكلوبراميد، كلوروبرامازين، هالوبريدول. وممكن تستخدم معاه باكلوفين، ان هو باكلوفين اللي هو ان هو مصل ريلاكسن. تمام. اللي هو جابا امينو بيوتريك اسيد اجونست، وجابا بنتين. المهم تبدا معاك ايه؟ تبدا معاه بالاتنين دول من الاخر. بعد كده تبدا معاه بالتلاته دول. يبقى انت اول حاجه تدي مصل ريلاكسنت عشان تقلل الدايفراماتيك كونتراكشن، بعد كده جابا بنتين. وده على فكره كويس جدا في حته ان الشخص ده اصلا هو كان بيعاني من ستروك قبل كده، او نيورو فاسكولار كونديشن. تمام. يبقى دول اول حاجه. بعد كده تبدا معاه بميتوبروميد او كلوبرومازين او هالوبريدول، بس الاشهر الكلوبرومازين. تمام. وانا كاتب لك كده في النهايه، بيقول لك من الاخر ان هو persistent hiccup may signal serious underlying disease، زي السي ان اس واليوريميا، ان هو زي السي ان اس بروبلم واليوريميا والكلام ده، والاكترولايت disturbance والكلام ده كله. تمام. والتيومر وغيره. الحاجات دي كلها احنا بنستخدم معاها كلوروبرومازين. كلوروبرومازين دواء الموست كومن دراج يوز ان ذيس كيس. يبقى انت كده عرفت ان انا بستخدم دواء هو الاشهر. تمام. بس انا اول حاجه ببتدي بدول عشان اقلل الكونتراكشن بتاع الديافرام، واشوف بقى هيبطل ولا لا، وعلى اساس كده هشوف انا هتعامل معاه على ايه بعدين. نرجع للصوره. بصوا كده للصوره دي. duration based دي duration based on classification. هنا انا كاتب لك او يعني هنا انا دخلت المعلومات على الجيميناي، فطلع لي فلاش كارد او مايند ماب على الشكل ده. دي طريقة ممكن تعملوها في اي موضوع، مش الموضوع ده بس يعني. تمام. هنا بيقول لك ان هي لو اقل من 48 ساعة هي سيلف ريزولفينج، مش محتاج اي ادوية ولا اي تدخل هي. لو هي اكتر من 48 ساعة يبقى انا كده قدام حالتين. تمام. الكوزس ان هو دراج انديوس ديكساميثازون او جاستريك ديستنشن، برضو ان هو الواحد مثلا بيشرب ان هو مشروبات غازيه كتير او اوفر ايتنج. سي ان اس بروبلم وغيرها زي ما احنا قلنا من شويه، انها بوست اوبريتيف انتيوبيشن فورجن بودي فارنجايتس. برضو من الحاجات المانجمنت على حسب ان هي اقل من 48 ساعه ولا اكتر من 48 ساعه. لو اقل من 48 ساعه انت بتستخدم المانوفر اللي أنا قلت لك عليها، ان هو هولد بريز ولا مانوفر، انك انت بتمضمض بميه ساقعه، الليمون. تمام. اللي هو الاوكيلوكاردياك ريفلكس، ان انت تضغط على العينين بشكل جنتلي او فيرم، ان هو جنتلي فيرملي بريشر، ان هو بريسنج ان ذا ايبول. وبرده ان هو نيتو شيست برضه لمده 1 مينيت، دي اسمها اناتوميكال مانوفر. تمام. برضو لو كان اكتر بقى من 48 ساعة انت بتستخدم معاه الميديسن، ان هو فيرست لاين وسكند لاين. انا زي ما قلت لك ان هو باكلوفين وجابابنتين في البداية مصر ريلاكسنت، وبعد كده بوست ستروك. كده بينفع اكتر مع العيانين اللي عندهم او اللي كانوا بيعانوا قبل كده من نيورو فاسكولار كونديشن. بعد كده ميتوكلوبرومايد وكلوبرومازين، ده بروكاينيتك وده انتي سايكوتيك. ده 3 مرات في اليوم، برضه 3 مرات في اليوم، وهكذا. تمام. وما تنساش برضو انك انت تبدل في البداية خالص الكورتيكوستيرويد لو هو كان بياخد ديكسا، لان الديكسا برضو من الحاجات اللي ممكن كانت بتعمل ايه induced induced ان هي كانت بتعمل induced هي ايه هيكب. فدي بالنسبة للموضوع ده، كان اخر موضوع في الاسوفيجس. بعد كده ان شاء الله بفضل الله هنبتدي على ايه اوائل مواضيع الستومك، الديسبيبسيا وغيره. إن شاء الله خير كده، نكمل المواضيع دي على خير. شكرا.